عليكم، كيفكم شباب؟ شخباركم؟ معكم عبد الله من قناة عبد الله مصطفى. اليوم جايب لكم لعبة ماينكرافت والحلقة الأولى. داخل على نسوها. راح اليوم نسوي بالله بدون غش غش غش. واليوم راح أسوي حلقة طويلة، يمكن 10 دقايق. Yep، خلينا نبدأ، يلا. انكسر، تعال صدق، نسوي لي هذا طابوق ونسوي هذا. Yep، نجيب عودة، نسوي له sword. والله ما سويت sword، سيف يعني. حط السيف وال pickaxe. تعال هسه اول ما اخذ وياك وياك، تعال سريع، اكسر ذاك الطابوق اسوي، بس عندي شنو، انا اسف، انا متاخر على مود انزل اللعبه، بس اني شو اسمه عن قصد، على مود دا جمع لي وقت حتى اسوي لي الاشياء مال اليوتيوب. هسه مثل جبت هاي المصور الشاشة، حتى بعد لا حد يقول لي بالتعليقات ويحكي عليه. اللي يعرف يحكي لا يحكي عليه بالتعليقات، افتهمت؟ اخذ سيف هيجي، pickaxe، تعال فرن، حطه من هنا. شو اسوي اسوي هاي؟ يلا خلينا نبدأ. راح اكسر بهاي الطابوقات. راح اشوف لي خروف، لو ما يحتاج، ما نام هو. بس المشكلة انا احتاج ما متعلم بالترتيب، ترتيب. This London road. اللي يعرف حرب البيض خلي يروح لذاك المقطع ويدوس like حتى اسوي بعد حرب و yeah. وقعت، مو زين مكان، ما خوش ما خوش. بو تعال خلي اضرب مكان قبل كهف. شوي لخ نروح لهذا اسمه بالحلقة القرية. إذا ركبت mod الخريطة، حطوا لي mod الخريطة بالهذا بالتعليقات. اللي يقدر، اللي يخلي، اللي يريد انشر قناته خلي يكتب بالتعليقات. شو اسمه، يكتب بالتعليقات، ينطيني يعني فدي يعني هيك mod مال ماينكرافت، او ينطيني هيك مالته مال كلاش رويال. انا اسف على مود تتاخر على كلاش رويال، بس كلاش رويال ما بدعم هواي. Yep، لحم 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 لحم. انا هذا اللحم راح ادمره بعد. الشمر نور شمرة حلوة. من بعد خبز الحيوانات، لأن منه خروف. Yes، أول ما بدأنا، تعال، ضربة واحدة قتله، خرب، easy. يمكن أنا حاطه، أشوف easy، أحط ال normal. Yep. بهاي الأماكن دائما يلقي رقي رقي. هاي خي بس يجي تنزل على القاع. قصب السكر، yes، قصب السكر حتى اسوي لي بيه كتب حصان، خروف. ايه، ابي حيوانات. تعال تعال، خروف الثاني يضيع ذاك البيت، حتى لو ما بفتشي بهم. تعال انت يا خروف، خروف شي خنزير. ونهاية العالم شموك اشوف. الله وياك، ما اريدك، ما احب اساحة صار مادي سرج سرج سرج. يمكن منه شو راح اسوي، شو راح اسوي؟ جايب انا ويا اغراض صدق، ليش بعد ارجع؟ شو اسمه دجاجة هاي اروح اقتلها. قصب السكر بعد. yes، يلا راح ناخذ. اليوم الحلقة راح شو اسمه ندور على iron ان شاء الله. Yep، ننزل ندور لو لا. يلا خروف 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 خروف. زين تعال اصعد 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 اصعد. تعال خروف. صوت عالي. يلا هذا يمي قصب السكر. كم قصب السكر دا القي؟ جيب جيب هيل. اوقف ادور لي على خشب. هذا خشب اقرب احسن. نسيت اسوي لي axe خراب. ارجع لكم يا مطلوب لي كهف. ويلا ما اريد على السريع يعني اطب على الكهف. ايوه شفت هذا زومبي، villager زومبي. يلا خليني اموت مو وقتي. هسه خلينا ندور لنا على كهف. تعال اقتله بعد شنو. اوقف وارجع شوي. حصلت المشكلة ويلا راح نبدأ نلعب. يلا لقيت كهف. همزين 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 لقيت كهف. لعب الكهف. لا تخافون تعالوا. خروف هذا صغير. لا خليف ما شنو هو خروف ما قلت له. انا حركت قولوا لي يلا. مع رشي اقول له خطير خطير. يلا يلا شو اسوي هسه اني؟ دجاجة دجاجة دجاجة. اسموه ولا XP تعطي جو. هسه راح اخلص، حاطب جوا حاطب جوا حاطب جوا. اليوم يمكن مهمتنا بس تدوير على iron. ايش بعد بيت كهوف. بس لازم اشوف بلو قلم عليه. بس اذا شفت، اذا اشوف لايكات يشجع، لايكات اشوف ونبدأ بالسلسلة. بسوي الحلقة الأولى من ماينكرافت، أسميه عبد الله عبد كرافت، و server أخويا مصطفى أخويا هسه يشتغل على ال server. يشتغل. وصلت لا خير. أنا ما أريد أدور على diamond، ما أريد أدور على diamond، ما iron. عندي pickaxe هذا شو اسمه stone، stone عندي يعني طابو من يعرف. خرب ما أقدر أطلع. يلا شوف منه حرام حط لهاي المرحلة. بيها شو اسمه حدود. انا اصلا ما مكمل هي. Redstone ما اريد iron بابا، ما اريد redstone. Iron، yes. زين، iron، iron مهم. جيب iron. وش diamond؟ اول ما بدأنا diamond. خرب خرب، شقلوا كذب. لا بخير، diamond مالتي، diamond. اول ما بدأنا diamond. هلا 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 هلا، اول ما بدأنا. يلا جيب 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 جيب، يلا على السريع. هاي كسر لا أبغى نجي نحط iron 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 اي اي. اصلا خشب خشب، ليس لدي اي خشب. لك diamond، diamond العظيم صار عندي اول ما بدأنا اللعبة. اوه، اربع دايموندات. حدث بعد ما يفيد. العسكرية في إسرائيل بضرورة الامتثال للقواعد. Torch. عنها سيعتبر بداية Yes، yes، بعد. القواعد التي تتعلق بإطلاق النار الجيش. No، ماكو اكثر يمكن. فوق فوق. اكو فوقهم؟ لا لا، يما يما، لا، بس هذول. Yep، صار هو بس نحتاج ثلاثة. الحكومة شاهدنا كيف أن عدة أطراف يمنية كانت تعارض هذا الحكم. ما هي التداعيات الممكنة الله ويا ال pickaxe. الصعيد الداخلي في إسرائيل؟ وارجع لكم. رجعت يعني، اتوقف اكسر redstone. اول شي راح اكسر redstone. خلاص redstone، يعني iron و diamond بنفس الوقت. هذا شيء غريب، هذا شيء غريب. Yes. Diamond، only diamond. So it on. Save on. Add cocks on. Yes. وصلنا، خلاص وصلنا لنهاية الحلقة. لا تنسون ال like والاشتراك. أوه. الله من قناة عبد الله ومصطفى جي.